السلام عليكم البنات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ la commande ديالي وصلتني الصباح، يلا ساليت باش نصورها. الشوايه البنات، الشوايه رائعة اللي خدمنا عليها 3 شهور متابعه، 700 درهم الفوق خديناها في هذا الشهر. وال cadeau ديال la commande ديالي ديال 800 درهم، الكيسان واعرين البنات، كيسان زوينين فنين عجبوني انا في هذا اللون هذا. و facture والبرودويات ديالي، الكاتالوج، ها البرودويات، كاينه ريحه ديال فيكتوري، المجموعة ديال الكلف الرائعه. هاد المجموعة هادي تيطلبوا لي الناس بزاف. و les gels douche ديال الزهر ديال الباباي، جبتهم الناس في داك الحجم الصغير وعجبوهم. هذا الماسك ديال الشعر الجاف مع شامبوان ديال الكوك، جبتهم لبنتي. La gamme ديال الحلزون، نقول الكريمة مع الصابونه. الورده البنات، ماء الورد ديال انابيلا رائع زوين بزاف بزاف. هادو البنات ثلاثة منهم جايباهم cadeau، والله كنعطيهم cadeau. علاش؟ لان كنعطي للبنات هكا ولا العيالات باش كيعرفوا كيفاش دير الموارد ديال انابيلا وكيطلبوا مني المزيد. خلاص، هذا مرطب الشفاه، صابونه الكبريت، زيت السعد وزيت الخروع و bain de bouche. وهذا bronzage ديال اللي بغى يمشي للبحر ولا la piscine ولا. ها هي la commande ديالي البنات، فنه وزارة تبارك الله ما شاء الله. اللي بغات تسجل معنا مرحبا، واللي بغات تقدى مرحبا. انا بالله ما كاينش بحالها.